جينا نهضروا على هاد المصلحة اللي داروا لنا هنايا. هاد المصلحة اللي داروا لنا هنا، انت كتشوف على قدرون كيفاش داروه لنا، راك تشوف فيه. جابوا حجار وداروه لنا، ما داروا لنا لا زفت مزيان ولا والو. والمصلحة د القبيله، المصلحة ماشي ديالي انا بوحدي، المصلحة العامة هذه، فهمت؟ هادشي اللي جينا كنطلبوا حنايا في هاد الساعة هادي، جينا كنطلبوا الطلاق يصلحوا عنا مزيان. اولا السلام عليكم وتحياتي لكم وشكرا على هذه الزيارة اللي زرتونا في المنطقة في الخضراء خليمة الدار جرسيف. المهم حنا كنطالبوا بالاصلاح الطريق هذه، يعني مصلحة عامة للجميع. كما كتشوفوا يعني الطريق مازال ما كملناش يعني في الخدمة ديالها، وما كيقول لك حنا باللي سالينا وهذا الشيء ومازال باقي اصلاحات، خصنا روكارات على حساب تكون شي شتا هذه يعني للساكنه. وبالنسبة لواحد القنطريه كان في الطريق حنا ربما راكم دزتوا عليها ما كنتش جاية ومازال نشوفوها ان شاء الله. يعني اذا كان شي شتا ولا راه اول حاجة تقطع الطريق هذه اول حاجة يعني غادي تكون. وحنا كنطلبوا يعني بالجهة المعنية بهذا الامر هذا، ويعني باش يجيو يشوفوا هذا الطريق هذه، وحنا مصلحة عامة يعني للجميع ان شاء الله، وما بغيناش زعما يستافد منها واحد ولا جوج. وهاد الطريق غتبقى ديما يعني ماشي نديروها غير نهار ولا غدا ولا بعد، يعني الطريق غتبقى يعني المصلحة العامة ابدية يعني مدى طويل ان شاء الله. وهادشي اللي كاين ان شاء الله، يعني كنطلبوا المسؤولين يعني يراقبوا هادشي وان شاء الله يكون وعندنا خير. التهديد ديال الواد، حتى حنا عندنا التهديد ديال الواد كيفيض علينا الواد، وما داروا لنا لا قواديس لا روكارات لا والو، فهمت؟ وحنا مهدين بالواد، كيفيض علينا الواد وكنبقاو في وسط الجزيرة، ما كنرحلو من ديارنا، ما كيبقى لنا حتى شي واحد في الديار، الديار كلهم كيوليو لنا وخلونا بحال هكا، علونا الطريق على الارض، وملي كيجي الواد ما كيصيبش الماء منين غادي يفوت. هذا الشيء اللي كنطلبوا على المسؤولين. الناس داروا لنا هاد الناس هنا، وخدام اللي فاز كيضربوا شي طوموبيل تعاوروا بشي حجره. هاد الشيء اللي عطى الله، ما كان لا زفت لا طلع لا هود لا والو. والحجر قول له انت الحجر ها هو فينا جمع، هذا هو القدرون اللي داروا لنا. ها هي جمع. هذا القدرون اللي داروا لنا. ها هو القدرون، ها الحجر، ها القدرون انت كتشوف. ايوا هذا القدرون كي دايرة، واش هذا قدرون ولا اسمه هو هذا؟ المسؤولين يجيو يشوفوا هذا الشيء، وإذا كان صالح الله يسخر، ولا ما صالح شيء لا. ايوا هذا الشيء اللي عطى الله. السلام عليكم اخويا، احنا بغينا السلطات تجي تشوف هاد الحالة اللي داروا لنا. ها انت تشوف هذا راه ما عمرنا شفت شي قدرون، كاين ود العجاجه، الناس تاركها العجاجه وقدرون زعما داروا لنا هنا شوية ديال الزفت وحطوا لنا الكياس هنا ومشاو. حنا كنطالبوا من المسؤولين يديروا لنا شي حل لهذا الطريقة، انت تشوف كي دايرة، وشكرا. ما دخلنا الروكارات، كان عندنا الروكارات ما دارهمش، ما دار حتى شي حاجة، كلها راه محفره، راه هنا شوف انت تشوف ما كاين لا زفت لا والو، غير الكياس. هذا قدرون، هذا ماشي قدرون. والروكارات كانوا عندها هاد القطعة بالروكارات ديالها ما كانوش. الواد كيفيض علينا مسون كيبغي ياكلنا، مسون كيفيض علينا كيبغي ياكلنا، ما كيعجز علينا الطريق، دارنا جبل وخلى الماء تما مجلس. دابا علينا في هاد الواد غادي يضيعنا. خويا هاد الطريق هادي هما ضرونا فيها بزاف. ها انت شوف الكياس بعدها، الكياس باقي، الكياس هو هو. ها انت الزفت ما عطاوها الزفت نهائيا. وثانيا جمعوا لنا الماء هنايا في هاد الراضي هنايا، جمعوا الماء من هاد الاتجاه، الماء من هاد الاتجاه، الماء من هاد الاتجاه، من هنا على اربعة الاتجاهات اللي جمعوا لنا فيهم الماء. دابا الا كانت الشتا راه ما يدوش من هنا، الحديد الصغير راه ما يدوش، ما عدا الا كان كاميو ولا اللي غادي يدوز، وما شي حاجة اخرى ما تدوش. ها انت صور هذاك الهيه، شوف كي دايرة الشتا قبل من القدرون. هاد الشيء هذا راه قبل ما يندار القدرون راه تقطعت علينا هنا الطريق. هاد الناس خصهم يشوفوا، هاد المسؤولين خصهم يشوفوا لنا هاد الطريق هادي ويراجعوا فيها. حنا ما كنطلبوش المقاول، حنا كنطالبوا المسؤولين، وما المقاول ما كنظلموهش. المقاول خدم دار خدمته وداز، ولكن المسؤولين اللي مكلفين بهاد الطريق هما اللي خصهم يشوفوا لنا هاد الشيء هذا. راه عندنا واحد الضرر كبير، وبالخصوص الا كانت الشتا غادي نضروا بزاف. هذا راه ما زفت ما والو، عمر شي طريق حنا ما شفناها بحال هكذا. اول مرة شحال من عام وحنا صابرين، النهار اللي داروا لنا الطريق هما ضيعوها وخلاونا ومشاو. قبل ما تخرجوا ما تنساوش تابوناو في la chaîne وتابعونا على المواقع التواصل الاجتماعي.